السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد مساحة المظلل الأصفر. في هنا عندي دائرتين نصف قطر كل منهما 5 سنتيمتر. هنا 5 سنتيمتر وهنا 5 سنتيمتر. الاثنين تقاطعوا في المنطقة الصفراء كما نرى أمامنا. المطلوب إيجاد هذه المساحة بتساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. هنبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبدأ هنا النقاط اللي هي التقاطع، هنبتدي إن احنا نضع عليها الأحرف. يعني هنا النقطة هنا A، وهنا النقطة هذه هتكون B، وطبعا هنا في نقطة وهنا نقطة أخرى. النقطة دي هنسميها P، وهنا النقطة دي هنسميها Q. وهنبتدي إن احنا بنصل A B. الخط ده هنبتدي إن احنا نوصل من فوق لتحت كده أهو كما نرى، ونوصل البي كيو ايضا هيمر كده. هنلاحظ ان في حصل تعامد طبعا موجود هنا. الزوايا دي كلها هتكون هنا في تعامد بينهما هنا كما نرى امامنا. النقطة دي هنا هنسميها اللي هي نقطة التقاطع ده هنسميها هنا ام. وهيكون معانا ان البي كيو ايضا هيساوي 5. هنا عندك البي ام. المنطقة دي بتساوي كام؟ بتساوي كيو ام، نفس الشيء كيو ام، يعني بتساوي عندك البي كيو على الاتنين، يعني 5 على الاتنين. هنبتدي نصل البي اي. هنا هنصل ده كده هنا، فهينشأ لنا كما نرى أمامنا في مثلث مثلث قائم الزاوية هنا. فعندك هنا المثلث، هذا المثلث اهو مثلث AMB. المثلث ده لو جينا ان احنا ناخده هنا في الخارج اهو، هذا مثلث طبعا قائم. هيكون معانا قائم عند الزاوية هنا M، يعني هنا B A او ABM. هنا دي 5. الضلع ده يبقى هنا هو هنا معانا 5 ده اهو. وهنا الضلع هنا BM هيكون معانا 5 على 2، لسه حاسبينه الآن. فطبعا المطلوب ان احنا عايزين نوجد ده عبارة عن كام، فهنستخدم فيثاغورس. فهيكون معاك ال A B تربيع بتساوي B M تربيع زائد A M تربيع. يعني هنا الخمسة تربيع دي بتساوي 5 على 2 الكل هنا تربيع زائد A M تربيع. يعني هنا 25 دي بتساوي معانا 25 على 4 زائد AM تربيع. طيب يبقى منها أقدر أقول إن ال AM تربيع بتساوي 25 ناقص 25 على الأربعة. 25 على الأربعة، يعني دي بتساوي هنا. هنبتدي طبعا نتعامل مع الكسور دي هنا على نخلي ده على 4. يبقى إذا هنا 4 في 25 يبقى دي 100 ناقص 25 هنا يبقى بتساوي في الآخر هنا معاك 75 على كام؟ 75 على الأربعة. دي ام تربيع. لما تجيب الجذر بتاعها عشان توصل للاي ام فقط. يبقى الاي ام بيساوي جذر 75 على الأربعة، يعني بتساوي 5 على 2 جذر كام؟ جذر 3. الاي ام دي هنا هتطلع الجزء ده ب5 على 2 جذر 3. يبقى هنا 5 على 2 جذر جذر 3. وطبعا انت عندك ان الجزء ده بيساويه طبعا الجزء اللي تحت هنا. يبقى اذا عندك منها ان ال AM بيساوي BM بيساوي 5 على 2 جذر كام؟ جذر 3.
طيب لو نفس المثلث برضو هو معانا والزاوية دي قلنا عليها ان هي سيتا، وطبعا هنا عايزين نقول كوزاين سيتا بتساوي البي ام على الايه ام، يعني هنا بتساوي معانا 5/2 وهنا على 5، بتساوي طبعا في الاخر مع الاختصارات بتاعتك هتكون بتساوي ايه نص. يبقى اذا يطلع من كده ان الثيتا دي بتساوي 60 ايه درجة. يعني اذا هنا منها هيبقى زاوية A B M بتساوي زاوية ايضا B B M بتساوي 60 ايه درجة. يعني احنا نوصل دي كمان معانا كده اهو، لان طبعا نفس الشيء المثلث ده هيكون مطابق مع المثلث الاخر. فاذا الزاوية كلها دي 60 ودي 60، طلع لنا ان الزاوية دي كاملة هتكون كام 100 وايه 120. دي كل دي زاوية 120 درجة، يعني دي 60 ثبتناها ب60 ودي الزاوية دي بتساويها طبعا. يبقى اذا الزاويتين دي كلها زاوية بي كاملة ب120 درجة. طيب هنا هتلاحظ ان انا ظللت الجزء ده كله باللون الايه الازرق، وهنا المثلث ده كده اللي احنا شايفينه ده ظللناه باللون الايه الاخضر. طيب لو جينا ان احنا نجيب مساحة المنطقة الزرقاء دي، يبقى هنا مساحة الايه الازرق. هنا مساحة الازرق دي بتساوي ايه بقى؟ بتساوي هنا معاك الازرق زائد الاخضر ناقص الاخضر ناقص الايه الاخضر. يبقى الازرق زائد الاخضر الحته دي كاملا، دي زائد دي ناقص مين؟ ناقص الاخضر فقط. تمام. يعني ازاي بالرسم بقى؟ يعني هنا A هتساوي بالشكل ده. هنا عندك الشكل ده كله الازرق والاخضر، يعني القوس كله كاملا اللي هو بالمنظر ده. هنا ناخد دي كده ودي كده اهي، وهنا في المنحنى القوس بتاعنا اهو، وهنا عندك B وهنا A وهنا B. جميل. وطبعا الزاوية هنا عندك بمية وايه وعشرين درجة، وهنا الضلع ده بخمسة، ونفس الشيء هنا بخمسة. ناقص مين؟ ناقص هنا الجزء اللي هو ايه الاخضر فقط. الاخضر فقط اللي هو عامل كده بالشكل اللي احنا هنرسمه ده اهو. هنا وهنا دي مية وايه وعشرين درجة، وطبعا ايه مقسومة ايه من نص هنا الضلع ده. هنا دي بي وهنا A هنا B. طيب انت عندك هنا الجزء ده كان عبارة عن هنا 5/3 اللي هو فوق، هنا 5/3 زائد 5/2 زائد دي 5/2 يعني إذا كلها على بعضها بتساوي 5/3 كلها على بعضها. تمام. طيب نبتدي إن احنا نجيب المساحات دي اللي موجودة معانا. يبقى هنا إيه المساحة بتاعتي؟ بتساوي هنا باي R تربيع اللي هي عبارة عن الخمسة مضروبة في هنا الخمسة تربيع أهي، في طبعا القطاع الزاوية بتاعته عندك 120 درجة على 360 درجة اللي هي الزاوية المركزية كاملة، ناقص بقى نروح للجزء التاني ده نصف في 5/3 في اللي هي قاعدة في الارتفاع، يعني في لأن ده مثلث في 5 على كام؟ على الاتنين. طبعا مع اختصارات هنا دي هيبقى هنا في 3، يبقى إذا مع الاختصارات يبقى بتساوي، يبقى المساحة دي هتساوي 25 باي على الثلاثة هنا ناقص معاك هنا 25/3 على الأربعة. طب واحد يقول لي أنت بتجيب مساحة زرقاء ليه؟ عشان نجيب المساحة الكاملة، لأن المساحة الكاملة عبارة عن الزرقاء دي. لو أنت جبت واحدة الزرقاء دي يبقى تضربها في 2 تديك المساحة، لأن ده نصف الشكل كله. تمام. فأنت المساحة كاملة، يبقى المساحة المطلوبة بقى اللي احنا عايزينها هنضرب المساحة اللي احنا جبناها دي نضربها في كام؟ في 2. يبقى هنا المساحة المطلوبة اللي هي كانت مساحة المنطقة الصفراء في البداية خالص بتساوي 2، تضربها في كام؟ 2 تضربها في العدد اللي احنا جبناه المساحة اللي موجودة دي معانا 2 باي على 3
ناقص 25، ادي 25 باي على 3 في ناقص هنا 25 جذر 3 على كام؟ على ال4. طبعا هنا هيكون معانا طلع ال25 دي بره، يعني بتساوي 2 مضروبة في ال25 هنا باي على 3 ناقص جذر، خدنا ال25 بره دي مشترك تمام عشان نبقى عارفين، جذر هنا 3 على ال4 يبقى بتساوي هنا ال25 في 2 يعني بتساوي 50 باي على 3 ناقص جذر 3 على ال4. وهذه هي المساحة المنطقة المطلوبة، وحدة ايه؟ مربعة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.